هاد السيدة قالت لك كنشد 1.5 مليون، كتمشي كاع في الحوايج والماكياج. علاش بنتي غتمشي لك 1.5 مليون كاع والماكله؟ علاش؟ بزاف. وعاد هاد الشيء الماكياج ما غاديش تشريه كل نهار. ماكياج كتشري جوج حوايج ماركه، كل نيبه كتاخدي جوج حويجات، كل نيبه حتى كتكملي. ما كيجي العام تتكون عندك شنطه عامره. اذا كان ماركة ما كيموتش، وجهك غادي يبقى مزيان. والحوايج بنتي راه كيتكتبوا الناس من 6 شهور ل 6 شهور ولا من العام للعام، صافي كتصلحيهم وتقاديهم وكتلبسيهم. هاد الشيء يا بنتي راه تبدير، والله ما كيوصيش على المبدر. ما عمرك غادي ديري شي حاجة في حياتك. كانوا مبدرين اخوان الشياطين. علاش بنتي غتبقاي تبدري الفلوس؟ قالك درهم الابيض كينفعك في النهار الاسود. على ديما غتبقاي صغيره؟ راه واحد الوقت خصك تجي تلقاي دارك شارياها، فراشك فرشاها، طوموبيلتك عندك. والمهم من هذا الشيء كلشي خصك ديري المستقبل ديالك. وحاولي يا بنتي بدلي الفكرة ديالك وبدلي المصروف ديالك وبدلي التضيع ديالك. انا كنقول لك شي بنتي، بنادم ما كيشوفش فيك اش كتخسري، خاصو يشوف اش عندك. ما كيشوفكش شنو تخسري، اشنو عندك كتكسبي في المستقبل ديالك. وراه تخسري تتعياي، نهار اللي تسالو الفلوس غادي وجهك ما يبقى فيه، غادي يرجع كيما كان. وعلاش غنضيع راسي؟ وعلاش غنضيع جهدي؟